السلام عليكم متتبعينا الكرام في حلقة جديدة من formation ديال l'Excel. بالنسبة للناس اللي مبتدئين واللي ما عمرهم شافوا l'Excel ولا اللي عارفينه وبغا يتعلموا شي حاجة جديدة ان شاء الله. كما في الاول درنا واحد التعريف مبسط على l'Excel، دابا غنشوفوا ان شاء الله نشوفوا la mise en forme ديال ال texte sur Excel، يعني كيفاش نقادو ال texte ديالنا، la mise en forme ديالها، واش باش l'alignement ديالها، واش نكبروها، نصغروها، نختاروا النوع ديال الكتابة ديالها، نديروا ليها ال couleur، نبدلوا ليها ال couleur. بزاف ديال الحوايج عندهم علاقة بال texte. اولا كما قلنا قبل، l'Excel كيتعرف بجوج ديال الحوايج اللي هما les colonnes و les lignes، وهذاك الالتقاء ديالهم هو ال cellule. غنسيبريمو هادو، نسيبريمو هاد ال texte عندنا في هاد ال cellule، ونديرو l'insertion ديال واحد ال texte في Excel. مازال حنا ما طراسيناش طابلو. هو l'Excel هو عبارة عن بزاف ديال les cellules، ولكن ما يكونوش مطراسين les tableaux، ما كيكونوش عندهم les bordures. دابا نجي هنا، نجي مثلا نقدر نبدا من هنا، كما نقدر نبدا من هنا، كما نقدر نبدا من هنا، ما كاينش مشكل. مثلا غنبدا الطابلو ديالي من هنا، نديرو مثلا شي exemple، مثلا nom، prénom، date date، ونديرو مثلا note. نجي هنا ندير la création ديال، نديرو هنا texte مثلا حميد، أيمن، كريم، سعيد، سعيد، نبيل. هنا ماشي nom، هنا prénom، نرومبلاسيو هادي، نديرو هنا prénom. نجي هنا وندير le nom.